رجل من قلبين في جوفه. السنة الإنسان إذا جلس يستمع الذكر أن يكون على حال الأكمل من السكينة والوقار، فلا يحرك يديه ولا يعبث بجسده، إنما يكون على حال المتأثر المنتفع بالمواعظ، لأن الخطيب يعظ الناس، وبعض الناس يقبل على الخطيب إذا كان الخطيب مؤثرا، ويتشاغل عنه إذا خرج عن التأثير، وهذا خطأ، لأنه مأمور بالإقبال على الخطيب إقبالا تاما كاملا. فأعظم الناس يوم الجمعة من خشع لله قلبه واستمع وأنصت وتأثر بما يقال له، وعقد العزم على فعل ما أمر به من طاعة الله وعلى ترك ما نهي عنه من معصية الله، فهذا بخير المنازل. فالناس يجلسون في مسجد الجمعة وكتف الرجل إلى كتف الرجل بينهما في خطبة الجمعة كما بين السماء والأرض، كما أنهم يتفاضلون في الصلاة يتفاضلون أثناء الخطبة، وكما أنهم يتفاضلون أثناء الخطبة في سماع الذكر يتفاضلون في مجلس العلم، يتفاضلون في المحاضرات، ويتفاضلون أثناء النصائح. كل من بلغ درجة الكمال لا يمكن أن ينصرف قلبه ولا قالبه إذا ذكر بالله عز وجل، بل إن الرجل الصالح يستمع إلى الموعظة تكرر عليه مئات المرات، تأثره في المرة قد يكون أشد من تأثره في المرة الأولى، لأنه كلام الله أو كلام رسوله عليه الصلاة والسلام الذي لا يمل، وكلما استمع تجدد الإيمان في قلبه، وكلما استمع أحبه وازداد شوقا إليه. والفاتحة كم مرة تقرأها في صلاتك حتى تصبح شعائر الدين عقيدة راسخة في قلبك لا تتزعزع. فمنهم من يقول هذه الخطبة تكرر، قد كان صلى الله عليه وسلم ما حفظت سورة قاف من فمه إلا من تكرارها على المنبر يوم الجمعة، وما حرص أعداء الإسلام اليوم على شيء مثل بث روح التجديد، لأنهم وجدوا المسلمين يتشبثون بأشياء متمسكين بها تكرر عليهم في عقائدهم من الثوابت في دينهم، في عقائدهم وأحكامهم كررت عليهم، فلم تمل الآذان من سماعها ولا سائمة القلوب من التذكير بها. لكن حينما جاء من يريد كل يوم خطبة وكل يوم شكل وكل يوم عبارة وكل يوم أسلوب وكل يوم طريقة، وإذا بك تجد الخطيب يتفنن في طرقه، كل يوم يذهب يمين وشمال وكأنه جاء من أجل أن يمتع هؤلاء السامعين. عليك أن تعلم أن أحسن وأفضل وأجمل ما يكون في مجالس الذكر في خطبة الجمعة في العلم النافع أن تكون مصغيا إصغاء تاما كاملا، حتى إنك إذا جلست مع إخوانك غضبت من وجدته يسكن أكثر من سكونك ويصغي أكثر من إصغائك، لأنك تستشعر أن الله يسمعك ويراه. هذه عبادة، هذا دين، والإنصات له أجره والخشوع له أجره. فأسعد الناس يوم الجمعة من كان في أكمل الأحوال إنصاته، وأسعد الناس في كل مجلس ذكر وفي كل مجلس علم من كان أكمل الناس إنصاتا ومعرفة ووعيا. ولذلك وجدنا العلماء وفي مجالس العلماء الذين أدركناهم وجدنا من طلبة العلم نماذج كانوا أكمل ما يكونون إنصاتا وإصغاء، وحتى إن الواحد منهم يصغي. يقول بعض السلف إن الرجل ليحدثني الحديث فأصغي إليه قد سمعته وكأني لا أعرف. إن الرجل يحدثني الحديث فأصغي إلى الحديث الذي يقوله من ذكر الله وكأني ما أعرف هذا الحديث وقد سمعته قبل أن تلده أمه ب20 سنة، لكنه حديث قال الله قال رسوله عليه الصلاة والسلام، حديث يذكر بالله، فلا يسأم ولا يمل. ولذلك حينما تعلم أن هذا الكلام الذي يقال يرضي الله تصغي إليه، وتتمنى أنك إذا كنت في مسجد أو في حلقة ذكر أنك بأعلى المنازل إصغاء إليه. إن هذه الكلمات والمواعظ والخطب كما أن قائلها مثاب فالمستمع إليها مثاب، وكما أن قائلها على مراتب ودرجات فالمستمعون على مراتب ودرجات. أدركنا من طلبة العلم
من كان من أكمل الناس خشوعا، وكنا نغبطهم أثناء جلوسهم بين يدي مشايخنا وعلمائنا، نغبطهم على السمت والدل والخشوع، لا يلتفتون ولا ينصرفون ويحرصون على أن يضبطوا وأن يتقنوا، والله ما خرجوا للأمة إلا بأحسن الأحوال. ووجدنا أن الله فتح عليهم بعد أن خرجوا أكثر مما فتح على غيرهم ممن كان هو دون ذلك. فالعلم إذا ذكر الإنسان بعلم وخير في خطبة الجمعة وغيره يكون بأحسن الأحوال والمراتب والمنازل، ولو كان يعرف الحديث ولو كان يعلمه. وأدركنا علماء أجلاء من مشايخنا رحمة الله عليهم يجلس الواحد منهم في خطبة الجمعة حتى إن كان بعض الخطباء يكرر بعض الخطب فلا يملك أن يبكي وتذرف عيناه من خشية الله عز وجل، وهو من العلماء وقد يفوق من يخطب. لكن هذا كلام الله وهذا دين الله وهذا شرع الله، ويحس أن بهذا أنه يتذلل لله وأنه يستمع لذكر الله عز وجل. فهذا هو الأكمل والأفضل في يوم الجمعة، أن يكون المنصت والمستمع للخطبة بأحسن الأحوال وأكملها وأتمها، وإذا فعل ذلك رجع إلى بيته قرير العين بالله. أسعد الناس يوم الجمعة من أتم السنن واتبع الهدي الوارد عن النبي صلى الله عليه وسلم فطبقه. كان السلف الصالح بعضهم حتى ينسب البلاء الذي يصيب يوم الجمعة إلى التقصير في السنة، حتى إن أحدهم ترك سنة من السنة فلما خرج إلى الصلاة انقطع شسع عليه، قال إنا لله وإنا إليه راجعون، تركت السنة فعاقبني الله. فكانوا يستشعرون مسؤوليتهم عن هذه السنة لأنهم علموا، ومن علم ليس كمن جهل. ولما ضيع الناس هذه الأمور وأصبح الرجل يذهب إلى الجمعة رجع كما ذهب، ولربما رجع وهو بحال أسوأ منهم مما ذهب، نسأل الله السلامة والعافية. أما الصادق المؤمن يخرج من بيته بهذه السنن والآداب فيرجع وهو بخير المنازل عند الله. ما أسعد الناس يوم الجمعة، وإن أقواما يرجعون يوم الجمعة من صلاتهم قد يكون الواحد منهم كيوم ولدته أمه، مما نال من الخير والفضل والرحمة والبركة والمغفرة والرضا. ولربما يتزلف ويتقرب إلى ربه ويتذلل ويتبذل ويتضرع وينصت إلى الذكر كأحسن منازل حتى تصيبه رحمة لا يرى العذاب بعدها أبدا. ولربما يحبه ربه فيهدى إلى ساعة الإجابة، ولربما يحبه ربه فتخشع لله قلبه وتذرب من خشية الله عيناه في المواعظ ويتأثر بها فيقوم إلى صلاته وقد فتحت أبواب السماوات لدعواته. هذه منازل عظيمة. فالإسلام ليس بالتشهي ولا بالتمني ولا بالتعالي، فإذا دعيت إلى ذكر الله استشعر لأي شيء دعيت. ولكن من سيذكر من يخشى؟ وما أعظم هذا الرب وأحلمه. لو دعا إنسان من أعيان الدنيا وعظمائها إلى كلام يريد أن يقوله في مكان فاجتمعت له الناس، وجدت الرجل يحاسب نفسه قبل أن يشهد هذا الاجتماع بأسابيع، ثم إذا حضر احتسب الكلمات، ثم هذه الكلمات تجده يتفاعل معها ويتأثر معها. ولله المثل الأعلى، هو الذي أحياك وهو الذي يميتك وهو الذي يطعمك وهو الذي يسقيك وهو الذي ينصرك وهو الذي يواليك وهو الذي علمك وهو الذي أدبك وهو الذي فضلك وهو الذي شرفك وهو الذي كرمك على كثير ممن خلق وفضلك عليهم تفضيلا. فيذهب الإنسان إلى موعظة وذكر وبيته ويرجع كما ذهب. فأسعد الناس يوم الجمعة من استشعر هذه المعاني ومضى إلى صلاة الجمعة بهذا، خاصة إذا كان من طلاب العلم. فبعض طلبة العلم إذا سمع خطبة في الصبر عجيب، تجد بعض الناس يقول والله الصبر واضح طيب، والخشوع واضح، والصلاة واضحة، والزكاة واضحة، سبحان الإسلام كله واضحا. وتجده قال له تعال إلى محاضرة، والله إيش عنوانها؟ قال الصبر. قال إن شاء الله بإذن الله نشوف، يعني فيها قولا يمكن يحضر أو لا. إما قال لك من البداية يا أخي نريد شيء جديد، تعال جيب محاضرة في شيء يولعون به من الغرائب، فتجد الأمة جاءت، مع أنه قد يجد أمامه الشخص والشخصان ويكون هذا الكلام تفتح له أبواب السماوات. ولو من له أهل الأرض فإن لله ملائكة سياحين فضلا يغشون حلق الذكر. خطب الجمعة ليست بالعبث. فالذي يريد تحقيق هذه السنة يكون بأكمل المنازل وأفضلها استماعا للذكر، لأن هذا الذكر لما تحس بهيبة الإسلام وتحس أنه شيء يدعوك إلى الله، من عظمت في قلبه خشية الله
عظم في قلبه كل شيء يذكره بالله. ولذلك تجده لا يرفع الناس بأموالهم ولا مناصبهم ولا مراتبهم، ولكن بالله عز وجل. فإذا وجد أحد ينصح أو يذكر بالله أصغى له وتأثر له، وأحب أن يكون بأحسن المنازل. يستمع الألوف ويكتبون عند الله عز وجل أن فلانا حدث، وأن فلانا خطب، وأن فلانا حاضر، وأن فلانا دعا، وأنه شهد دعوته وخطبته وكلام فلان وفلان وفلان وفلان، وأن فلان كان من أخشع الناس قلبا، وأن فلان كان من أصرف الناس قلبا، والعياذ بالله. كل شيء مكتوب، ما في شيء عبث. فلا تزال تستشعر هذه الأمانات والمسؤوليات وتراعي هذه الأمور حتى تبوأ أحسن المنازل وأفضلها عند الله عز وجل بالاستشعار. يخرج المؤمن الصالح يوم الجمعة وهو يحس أنه خرج لله، ويتمنى ويرجو من ربه أن يرجع إلى بيته بأحسن حالا مما ذهب إليه. وعندها يحس بقيمة المواعظ ويبكر لها، وتجد يتألم إذا فاتته أي درجة أو منزلة. فإذا جاء إلى مسجد الجمعة فوجد في المسجد رجلا ربما بكى وقال إنا لله وإنا إليه راجعون، سبقت. يريد أن يكون أسبق الناس إلى الله، ويريد أن يكون أعجل الناس إلى الله. فإذا كان هذا السبق في الأماكن والمنازل، كذلك في الاستماع والتأثر. لو أنه جلس في الخطبة يستمع ومر شيء يشغله، تجده يحترق في قلبه، كيف أن هذا الذي شغله أنزله عن مرتبة الكمال. فعنده يطأطئ رأسه ويصغي بأذنه ويستمع بقلبه ويتأثر بما يقال له. هذه أحسن. هذا هو الذي ينبغي على طالب العلم أن يستشعره، أن الفضائل والنوائل والأجور والثواب يوم الجمعة موقوفا على الخشوع، وموقوفا على التأثر، وموقوفا على العمل بالمواعظ. فإذا قمت من المسجد وقد سمعت موعظة كاملة وفي قرارة قلبك أن تعمل بما سمعت، بلغك الله أجر العامل ولو لم تعمل إذا حيل بينك وبينه بعذر.